السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا مشاهدين ديالي، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير بخير بزاف بزاف بزاف. توحشتكم والله العظيم. لا الظروف هي اللي خلتني ما كنحطش هادو فيديوهات اللي غنحط دابا من دابا فوق، كلهم فيديوهات ديال الخريجات ديال الصيف، حكم كانت عندنا الجنازة وداكشي، مات الاخ ديالي، هذا هو السبب اللي خلاني ما عنديش كاع نحط ولا. كده ولا تصوروا تصوروا. الناس كانوا خارجين بحالهم، هنايا عاد داخلين. كاين البنات الصاد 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 الصاد، العافية اللي الصاد ما شاء الله. الصاد هاد الديكورات بالنفايات وداكشي دايرين داك مجموعة الديكورات، آلة آلات الموسيقية. موسيقية ورجال داكشي ديال الحديد. كبيرة هذه شكي. اجي نصورك حاطين داك الديكورات. انا كيما كتشوفوا الالات الموسيقية وهادو الرجال، يعني بحال اكيد عندهم الات موسيقية. انا اللي قلبت عليها تلقاوها، اللي قلبت عليها تلقاوها، كلشي موجود. الاكل، بغى بنادم يطلع يدير غا الميريندا تمايا، بغى يتغدى، بغى كاين فين تشوي، كاين فين، يعني منظر رائع والبحر اروع. تحس بانتعاش وتحس بالراحة النفسية كما كتشوفوا الناس طالعين بحالهم اللي جاو بكري فطروا تمايا، كملوا la marche تاع الصباح بكري، كيفطروا تما، كيجيبوا فطورهم معاهم. ولا دابا كاين اللي كيتهود يدور تمايا الخروج، يدور تما في الغابة كيما كتشوفوا الناس في البلاصة، كاينين كراسة، كاين الطبلات، كاين الطبلة مدورة بالكراسي ديال بالخشب ديال الغابة، عارفين الكراسة ديال الغابة كيفاش عاملين. غير الهوا ديال نهودو داك الدار ديال كانت قديمة تمايا مع العام اللي فات خليتهم هناك باقيين كيصدقوا، باقا ما تسالاتش. هاد العام غتكون واقيلا تسالات. كما كتشوفوا غادي نهودو نشوفوها ونشوفو الدنيا كي عامله. دودو. نطلعو نتغداو ان شاء الله يا ربي. دودو يا دودو. من مور هاد الفيديو هذا غنوريكم الساحة اللي هودنا تغدينا فيها. كما كتشوفوا هادي هي المطعم، علاش كاين تقريبا 10 ديال المجامع كاينين تما ولا 9 دايرين عليها. ديري الفحم ديالك ولا ديري العواد، طيبي الطاجن ولا شوي ولا ديري اللي بغيتي. المنظر هنايا واعر البنات، مناظر رائعة رائعة رائعة. هنا جينا على واحد الحيط وجلسنا كنرتاحو، لان حيت باش تسالى الغابة كاملة جبدا الطريق. هنايا دايرين لهم داك الارجوحات بالديكورات كي تحطشو الناس. اش كيقولوا هنا واحد الديكور عاوتاني في الطريق كتلقاه. ما كاينش اللي يهضر معاك الامان، ما كاينش اللي يهضر معاك، ما كاينش اللي. هنايا ممنوع تدخل الغاب بحال سميتو عليها الحيوانات كيمنعوهم بحال الكلاب، داك الكلاب كبار بعض المرات كيمنعوهم، موطورات ولا طوموبيلات ما كاينش. تدخل على رجلك وتخرج على رجلك، واخا كاين اتساع، حيت في الباب مع الدخل في الباب راه كيكونوا البوليس، يعني دايرين شغلهم. كاين الامان، ما كاينش اللي يهضر معاك، ما كاينش حتى اللي يقرب لك. كما كتشوفوا هنايا هاد الهبيطه هادي دايرين واحد الديكوره بالحصان بالحديد. كاين البنات والله ماشية في الغابة وهداك الجو، وكان برودة وخا الحر مع الغابة كاين برودة. الجو كان رائع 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 فوق ما تتصور. هي داك الدار اللي معروفة تمايا في الرميلات، حنا قربنا نوصلوا ليها، يعني كتبان تصلحات هنايا، كتبان بانها تصلحات تسالات. البنات في الاول مني كانت مع قيله كانت شبطت فيها العافية وداكشي، كانت كلها مخربه. تباق لي انا دخلت ليها طللت فيها وداكشي، كانت كلها مخربه، داكشي الاثاث ديال الدار محروق، كل حالتها ما كنتش كنظن بان غترجع بهاد الجمالية ديالها. لكن ما شاء الله جات فنه، ملي تصوبت وترممت جات واعرة. ها هي حطيشه وحده اخرى دايرين كوراسون، راه الناس فينهم من تحت كيبان لكم، راهم فينهم حاطين حتى هما تمايا كي هذيك حطيشات. كنحاول ما امكن ما نصورش الناس كعارفين. هذه هي داك الدار اللي كاينه تمايا، السمية ديالها فين مكتوب سميه مولاها بارديكاريس. خليتكم السمية حتى الاخر، مبغيتش نقولها لكم في الاول. هي هادي جات بحال الدار ديال باربي. البنات جات بحال الدار ديال باربي ملي تصلحات، الشكل ديالها واعر ومزيون. على ما اظن غير ردوها بحال المتحف، لان حيت انا دخلت لداخل هذا من هنا، ملي كندخلو كنمشيو عندك السور، ما كان مانعين الناس انها تدخل لداخل. هادو غير الا سلتو. انا وصلت تما حتى الباب وبان لي بان دايرين الصور وداكشي بالكتابة وهذا، يعني غيردوها بحال المتحف، التاريخ ديال هاد البلاصة هادي والتاريخ ديال هاد الدار هادي. ولكن ماشي محلولة، ماشي اللي بان لي انا، اللي فهمت انا من داخل هاد الباب ردوها متحف. هادي la terrasse هادي من موراها كيجلسوا الناس هنايا وداكشي، ومع داك واحد الهواء كيضرب رائع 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 رائع، كيخليك طير في السما مع الجو د البحر، مع الزروقيه د البحر، مع شميشه، ومع داك الهواء، مع الجهة هادي فيها courant d'air، عرفتي كيقولوا الهواء رائع فوق ما تصوروا البنات. هادشي هذا كله كان مهدم، كلشي كان طايح، السراجم كانوا مخربين، هاد القرمود هذا اللي كتشوفوه بالقواس حتى هو كان مخرب طايح، وكيصلحوها وداروا واحد ال grillage باش ما يدوزوش الناس من هاد الجهة، داروا واحد الحديد فيه ديكور واعر. شوفوا البنات البحر ما شاء الله، مناظر جميلة ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. يعني بلادنا زينة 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 والله زينة. المغرب جميل بالطبيعة، بالمناخ ديالو، بثقافته. سبحان الله، والله إلا سبحان الله، والله إلا بلادنا نعمة. شو الشكل ديالها من هنايا كيفاش عامله، كنصور لكم شكلها زوين. كما كتشوفوا البنات غنخليكم هنايا تشوفوا باقي مناظر مع ولادنا كيتصوروا. راكم عارفين اختي مسكينه هادي 6 سنين ما جات، وليدات عجبهم الحال وداكشي ومرتاحين كيتصوروا وداكشي. غنخليكم هنايا تكملوا الباقي باغنية شمالية الطقطقه الجبلية ان شاء الله. وكنتمنىكم تبرعوا بهذا الفيديو هذا وتخليونا لايك والاشتراك وتابوني في القناة باش يوصل لكم دائما جديد. كنحبكم في الله.